ሰላም ናብርሳቅ ኢታዊት ቻናል ተኸታተልቲ ሃመን ያኽፍተሕና ዲኽን ኣነ ብወገን እግዚአብሔር መስገን ሰላም ነኹ ንስኻትን እውን ከምዛ ኣነ ሰላም ነኹዎ ሰላም ክትኾና በዓል ተብለት ተስፋየ ብጣዕሚ ብዙሓት ሓዋቲ ሰብስክራይብ ናገበርክን ስለ ተበረታታዕ እንደለኽን ካብ ልቢ ብጣዕሚ እየ ለመስግን ነዛ ቻናል ግን ሓደሽቲ ሕዝን መጻኽን ተኾይንክን ደሞ ሰብስክራይብ ጌርክን ቤተሰብ ኾና ብጣዕሚ ብዙሓት ስለና ጨጉሪ ይኹን ስለና ገጽ ማስከታት ቆንጆ ልኾን ቪዲዮታት ኣለክን ወረድ ኢልክን ራእያ ኢኽን ሓደሽቲ ምጽእ ኢልክን ሰብስክራይብ ጌርክን ዝኾነት ሓንቲ ቪድዮ ርኢኽን حتى تحتنا خلنا بليل سلام تحتي الاستلارة خن أتيخن بالطعمي قنجو فيديوهات إنه خن أتيخن رأي خن لا الخكني حلالاتي لما عند حجر خن لما أخذ فيديو بدعمي تطعم كنية من هذا أبزح الساعات بدعم بزحات حواتي أو قريبة على اللخن مالتي رياض كواوية وزقدارات للخن بالطعم الرؤيو مالتيو كم فرخين إيد خن بالطعم إلى درقنا قنجو الخنات بالطعمي وديا ولا لسالخن قنجو الخنات بازلين مالتي لك عن بازلين خوين قد بالتفليت ملكع يعني صريح يا للخو بينو بازلين نتتكمات خلايخن ندحر من مليت جبر خوين خن ايد خن كنفر خن قص خن بالطعم الى درق بالطعم خنشاش مثلا اجر خن كله مالتينا تدقسات اللخن سمنت خن تخنا قودا خن بدن بغير خن تلسلس انكل مالتي ندحر همو على سليس خن بدن بغير خن بازلين غير خن حدير خن بناقانو قبؤو منم لا يقمت إلى أي دار إلى قنجر خنا قدا إلى اللي يكل مالتيو لما عدت حزي على مزاخو زي أيام مالتيو مس أنتني داناوي رجوب على فريق كني هم غير خنهم صرحوا بدعم قليليو خلتي بحالة تحوس اللي خنو بالطعمي لس لنا كأولا أطل لنا كأو قدا خنا بدم بغيريو لا بلاد خن مالتي بدم بغيريو لس خوينسي لبزح دقيقة على تنح معناتي حلالاتي زي تتقامات اللخن قديتا مشات كخنيو قد ممدق أسخن كخنيو كأودما بدن بغير خن تحاتي خن كخنيو معناتيو هامو إل خن تقابي خن لا بصحي كي توصاي خن بحصيرو طقلالا أبصحي توصا تخوين خن عند عرو تخوين خن نورماليو جن لا بصحي توصا لو حوش قله توصا تخوين خن ازي تقابي خن توصاي بلخني معناتي مخنياتو بالطعمي لصلمكا مشات تزخني مرز معناتي حلالاتي كاو لا بس صراحة حكري كني بدعمي قليل اسكع مدرسة سايت خلاص يا ولا صراحة فتخد لنا مجمرة زي أتهلياتكن مالتي زي ويدو مجر سلين تهليكن حدي أنت كمان تخلايخن مالتيو زي أنا زا اللي قلعو قال الميك اب ملقا قال اللي كمان لازم عربية زي أني أتني مجمرة كاو دمو بازلين مالتي اللي خون عينت بازلين كل يكنيو ندحر زا أنا حزياني أخذا زي تتمثل لي ولا هنقر سلين تتكمات خلا دحر قرسلين لي ولا خندم لك الحمد لله خدن بازلي من تدعي مليونيرة سريحة نيرسي تودي ينايا لا أخذت النمتاي ديري أني ليا حجال خنمتيا لا أخلكن بازلين بشا هند أنا تدعي مليون أخلة تتكمات خلايخن أبز حب الخنة تتكمات خلايخن هم نعال خنوساني مالتي سجمي ولي أنا زعل باس اللي تأخلني كأود ما مستودع من هند خلاي خبيد سلالي خانة بحاجة غير خلته مدن مارس سلالي خانة من متأجمي ولي مالتي مستودس بحد الدوالي أخمد قامسة للخانة سأجمع يولي نهنيش لي تسرح خلنا بحد جزء تسرح خلنا سأجمع يولي مالتي كأولمو كوزيلة عنده الأكل لخلكن درجة خلت مانكا قال للخان تجورالو بدين بغير خن تحورقه مالتي بدين بغير خن تحورقه ندحر هم زي ده شجركن خاين لما جمرة لا يزبازلين أما يزهم غير خن تصنحمو فساسي هم زيتي مسخونة بحد تحوس أدخل عخن مالتي ملقالي لمن قد لها متجورة أدخل عخن هم زي غير خن تحوير خن أدم موت أجمع ولي مالتي حلالاتي خلتي بحاجة تتقام أتلخن بالطعميو للسلس بازنين بين له بطعمي قنجو من هذا الهمزي اللي درق قدا قال بطعمي اللي فتحتها قلنا له بحاجة خلتي أم تخنت له بالليل هسه خنت تقام له مالتي من هذا زون حاز قري أجر خن له همزي غير خن بدن بغير خن قابي خن الخنت كالسلة ندحر أجر خن درق قال خوين الخنت كالسلة أو وشت على استخل الله مالتي أنا مزختاري أكل نيرة حاجة لو زي جور الخنية بس سالة تتقامات خلاص خن مالتي جورة بالخن ستة غير خن أجر خن لثلاثة يدخل لنا عيد له نعيد له كمان خلايخن مالتيو بدهم بغيرو يلسلس لبلالخا يو حلالاتي أنا بزي ملكو عد أنا غير ربي لي يعني أخو مالتيو رأيو خزي أنا ينايا مالتي إشتي صريحة للخو علبة أزي أبد عمي سل دست لأني مخدنا لقط متسل الخانة بزي أي خلتك زي تسرح مالتيو رأيو خلتي تحاوست له يعني نورمال لسلس لولا أطن ولا إيه الخون مالتي بازلين بوين تخون تلقن
بطعمي يحفز للا بوينو زيت تتقمات خوين خن دمو لك همزم خلتي أدناوير خن لهبكن تقمسي أي هبكني زو زيت بوين لا انتني يدبل زو فازلين بوين لا بطعمي يحفز مالتي خلتي زيت قبرت لخن كن بطعمي يلسلس لبلا لخن مالتي بدن بغير خن مستحص خن تدقسات لخن كل جزء همز غير خن ايد خن بملؤ همز غير خن حشيت أبلؤ مالتي أجر خن لك حم غير خن بدن بسويلو بطعمي لدرقنا لتسانات وي يدخن وي إجرخن بتعمل لريقة خوينو زن لرأخكن زين مالتيو زن كالس زي أذا كالس لزي اللي يدخن له لوزن أقوان تنمثل وشتو بتعمل يزو فازلينسي مزل تخدن أكبرتا قال أي حساسي لك لو وشت قداخن لو وشت إلى أتي بدن بغير إلى لسلس مالتي حلالاتي الساعتين تتقام أمين خن مالتي بتعمل لدرقة إبه نورمال يدخن دسلس لولا تخوين هندس خلاي أدلي خني نورمال جبر بخن تدقسات خد أي خن مالتي حلالاتي كان فرخن دمو لك حمزي جير خن هذا قمام مالتي ديو أرمعين دمو فازلين مالتي خلتي أحاول سكر أربعين يتدوم هو بجا فازلين الأربعين بطعمي لنوح مالتي زي فازلين بطعمي لتقوم أنا الأربعيني بطعمي لسلسنا كلر بطعم تسلم لا جوار يلخ تدقوم لا الخكني حلالاتي نعلم عن فيديو زي أيات مثل خلي جزية لك حمزة تبارة تعالي سبسكرايب لايك شير ناجبر خنا بارة تعالى حفتخن بحدش فيديوس كعلى مسكن دمو دحنا عني اللي باي